الأمور اللي ذكرتها النائبة كلثم الحاكي، والتي تأخذ فيها معظم الدول المتحضرة الآن. اليوم هناك يعني دول تحاول، والأمم المتحدة أيضا تحاول أن تلغي عقوبة الإعدام وتذهب إلى مسألة الإصلاح، إصلاح الفرد. حتى جلالة الملك في البحرين، معالي وزير الداخلية أيضا أنا شخصيا تحدثت معه في بعض الجوانب، يتفهمون أن هناك حاجة مهمة وماسة لعملية الدخول في إصلاح سياسي ويعني حقوقي في البلد، وبالتالي يجب أن نساعدهم، لا يجب أن نغلظ العقوبة ونضرب الناس. احنا اليوم لا يجب أن نقف مع هذه القوانين المتشددة، ليس يعني تقليلا من مسؤوليتنا الوطنية، احنا أمام مسؤولية وطنية كبرى، لكن أيضا البلد والناس والمجتمع والدولة تريد أن تطلع من هذا النفس الثقيل على قلوبنا. خلاص احنا تعبنا كبلد، يجب أن نخرج من واقع التأزيم واستمرار التأزيم وتغليظ العقوبة على الناس بسبب أو لآخر. أرجو أن يرفض هذا المشروع أو يسحب لمزيد من